بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. الله لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. صلوا على حبيبي صلى الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. الله عليك ما شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله الله الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. الله جميل ما شاء الله. الله الله ربنا يبارك فيك. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. الله الله الله. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. شرح الله صدرك يفتح عليك. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الله مكرم بارك الله فيك. فتح الله عليك. الله الله. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. الله الله الله. صلوا على حبيبه صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم. والذين معه
سبحانك يا رب. الله الله، اذكر الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون. الله الله الله. عليك. الله عليك. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الله الله، ما شاء الله يا مولانا، اللهم زيدك. افتح عليك. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى. الله. افتح عليك. شرح الله صدرك. كزرع أخرج شطأه فآزره فتح الله عليك. فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. بيلعب كتير. المفاتيح. كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. الله الله أكبر. الله الله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. الله. سبحانك يا رب. الله الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والروح
صلى الله على حبيبه اللهم صل وسلم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله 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 الله، صلوا على حبيبي اللهم صل وسلم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى الله والليل إذا سجى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله الله الله، اللهم صل وسلم على سيدنا النبي. عليك مولانا. الله الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدى. الله اللهم اهدنا واهد بنا. الله الله. ألم يجدك يتيما فآوي ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر. الله الله يفتح عليك. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله الله، سبحانك يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم إيلافهم
وفقنا يا رب وتحب وترضى. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم الله الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.